مرحبا بكم في دوز وديما. ما شاء الله يا خويا خوتنا جيتونا من تطاوين هيك جيتوا لهنا تطاوين لكن من مهرجان دوز لهنا جيتونا زاده باللباس التقليدي وبرشا اجواء جيتونا باهي. شقولك انت فرقه زعما باش تجي ما يلزم تجيب اللباس التقليدي يلزمها ما شاء الله خويا منورين الساحه الله ينورك بوجودكم باللباس التقليدي هذا. الله ينورك يعطيك الصحه. تحكي لنا على اللباس هذا التقليدي منين وشنو يرمز وشنو احنا ديما نركزوا على اللباس التقليدي معناها نتاع نتاع الجهه. طبعا كل معناها لبسه احنا عندنا برشا من مجموعه من اللبسه، كل لبسه عندها رموز. طبعا كما تشوف الفرمله هذه اللي هي معناها فيها الرقمه الجبليه نتاع الجهه، وطبعا لو خدمتنا زاده متنوعه ديما نركزوا على الرقصات الجبليه والاغناء التراثي الشعبي. كان تحكينا على اللباس هذا ما شاء الله، خلينا نشوفه من هنا نبداو بالسيد. ما شاء الله خويا منور. بارك الله فيك سيدي، الله يبارك لك. اللبسه هذه وانت خويا منورنا، وكان تحكينا على اللباس هذا تقليدي تو هذا كيفاش شنو يرمز منين جاي بالضبط؟ يقول لك هي صحيت هذه لبسه امازيغيه معناها. صحيت هذه لبسه امازيغيه ما شاء الله. ديما واحد يحاول قلت لك باش يزيدها معناها حاجات ابتكارات باش ينجم يواكب العصر نقول. طبعا كيف البازيه نتاع البازيه نتاع الفرقه كيف حتى هذه رقمه اختارها سي بالقاسم، هذا يختارها هو بروحه هكا معناها قلدنا عليها اللبسه هذه عادة كشبيه معروفه. لكن هذه اللي هنا الرموز هذه رموز الامازيغ. هذه تو رموز الامازيغ. هذا كدرون جربي هيك يقولوا له كدرون جربي كيفاش باه الكشبيه لبسه صوف يا خويا منورينا. والله ينورك بارك الله فيك. عجبكم مهرجان سنة؟ لا باس ديما مهرجان دوز يبقى مهرجان دوز خايب باهي ديما مهرجان دوز ديما ما يتنحاش. الناس ايش تقولوا لهم مرحبا بكم وين؟ نقول لهم مرحبا بكم في دوز وديما